بسم الله الرحمن الرحيم. بسم وللآخرة خير لك من الأولى. ما شاء الله يا ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما ووجدك فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك سبحان الله ما شاء الله. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. وأما بنعمة ربك فحدث وأما
والضحى سبحان الله. كده يا مولانا. والليل إذا سجى ما شاء الله. ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ما شاء الله. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما